Hi فيفيات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم الزوج تشها حاجة حلوه. ايا رانا نديرو بغرير. بسم الله، نديرو 3 mesures تاع السميد يكون رطب. اذا لقيتو semoule extra fine نديروها. شوية خميره الخبز، غرفة صغيرة تاع خميره الحلوى، والملح bien sûr. نسيو نبعدوه على الخميره، نديروه منا. نزيدو مغرفه صغيرة تاع السكر. نخلطو كامل هاد النواشف مع بعض ونليموهم بالماء. الماء رانا رايحين نديرو 4 كيلات، de préférence يكون دافي. Le mélange هذا كامل البنات نضربوه ب le bras mixeur. Voilà الزينات، بعد ما خلطتو كيفاش le mélange يكون. دوكا نخليه يريح. بعد ما خمر راني جيت نطيبو. Entre-temps راني نوجد في la sauce تاع البغرير. هاي ليك، انا ندير الزبدة والعسل، كاين اللي يديروا زيت زيتون والسكر. شوفوا البنات كيفاش يجيكم مشهد، يجي بالطبع ويطيب تمتم. تحت شوف كيفاش يطيب، يجي صفيفر ما يجيش حمر هكاك. وثاني البنات كاين يديروا له البيض، انا ما نحبوش بالبيض parce que تجي فيه هذيك la croûte كي شغل. شوفوا هنا ما تجيش فيها ديك la croûte التحتانيه. بعد ما كملت طيبت جاونا à peu près بسم الله واحد 6 حتى ل7 حبات هكا باش تعرفوا. شوفوا كيفاش جا مشهد ما شاء الله. نتمنى تجربوا الوصفة هذه وتدخلوا لي في les commentaires. نجي نسقي لكم وحده. قلبي راه يتقطع الزينات، راه يتقطع. ما قديتش يا اختي وانا ريجيم، يا خليها هكا. بسم الله، شوفوا la sauce كي خلطت على العسل كش ولات. الزوج ما يحبهاش بزاف بزاف مسقيه، donc ندير لها غير هكذا برك هكذا. شوفوا لي الزينات كيفاش جا. والى هنا ينتهي ال vlog تاعنا اليوم. ما تنساش ديري j'aime و abonner في طريقك. Bye.